السلام الناس ديال اليوتيوب، كنتمنى تكونوا مزيان. بغيت نعتذر منكم على التاخير، ما حطيتش لكم الاربعاء اللي فاتت، واخا انا normalement كنحط الاربعاء والسبت، ولكن خرجوا ليا des trucs من الجنب اللي خربقوني. الغلط اللي كندير هو ما كنكونش موجده la vidéo à l'avance قبل، donc بعض المرات حتى للدقيقه 90، راه بعض المرات كنصورو حتى النهار الاربعاء وكنحطوه، فهمتوا؟ يعني صعيبة بالنسبة للناس اللي قالوا لي تحط لنا اربعة الفيديوهات في السيمانه. ما يمكنش، والله ما يمكن. مازال الا قدرت نسبق بزاف نقدر ندير بحال هكا، mais نقدر نحط ربعه الا كانوا جوج ديال la série وجوج وحدين اخرين، يعني بعاد على la série، هذه ممكن. اما كاملين ديال la série ما يمكنش، صعيبة بزاف. من غير ان بعض المرات الكاميرا ديالي ما كيكونش مسالي، mais ان شاء الله غادي نحاول باش نحط على الاقل في الوقت ونقدر نزيد شي حاجة. mais نتوما خصكم تعاونوني ب les likes، les partages، بالتابونا، حيت بزاف طالعين ليا ما مابونينش واخا كيتفرجوا. هادشي غادي يشجعني اكثر وغادي يحمسني باش نصور اكثر ونخدم اكثر. À part هادشي، ما كرهتش تكتبوا لي في les commentaires المواقف اللي طراو لكم في المدرسه، موقف محرج، مضحك، شي مشكل مع شي prof، اي حاجة نقدر نهز شي فكرة منهم، تانسبيري شويه، en même temps نعرفكم اكثر. راه كنحاول نجاوب على كاع les commentaires، واللي قدرت عليه راني كنديرو. نخليكم مع الحلقة ديال اليوم اللي هي فاش كيجي شي دري جديد للقسم. وانتي شكون مات ليك؟ oui الصراحة حتى واحدة السادة، انايا غير اصلا ما فراسيش، البارح ما جيتش، ما فراسيش كاين غياب جماعي ولا حصة اصلا الصراحه. اشنو سميتك؟ سعاد الخزي. سعاد الخزي، كتبنيتي 40 ساعة، غير شوية كتر باش ندير في مخ تليفون. هادشي غير ما مات لك حتى واحد، واش كنطير لك؟ كنت مريضه. ما بين عليك مرض بنيتي. ودابا صحيت السادة، صحيت الحمد لله. واخا غادي تجيبي لي شهادة طبية، واخا؟ دابا السادة راه ما يمكنش نجيب لك شهادة طبية وانا ما مشيتش عند الطبيب. انا دابا راه صحيت، غنمشي نقول لك كنت مريضه. اذا غتجيبي لي ولي امرك اللي غيبرر لك الغياب. سيدة ماما مسافرة وبابا خدام على برا، وتا واحد في العائلة ما كاين، كلشي ما كاينش في كازا، شي مسافر شي خدام، ما عندي حتى شي حد يجي معايا الصراحة. بنيتي راه ما عندكش ساعة ولا ساعتين، راه عندك 40 ساعة. هادشي كان خاصك تفكري ليه قبل ما تضربي هاد 40 ساعة. ملي ما كاين لا امك لا باك ما تغيبيش، او شهادة طبية ما كايناش، والديك ما كاينش، شنو بغيتي ندير لك انا؟ راه ما يمكنش نخليك طالعه بحال ما طرا والو. شنو كيفاش ديري لها انايا؟ ما عندي ندير لك. l'anglais اللي غيبتو عندو درتو غياب جماعي كاين، وغطلعو دخلو عندو دابا، ويا ويلكم وما يطلعش شي واحد ويغيب عنده ثاني. اصلا غنعيط لوالديكم كاملين دابا، غنجبد البطاقات وغنعيط على والديكم. غيبوا عاوتاني، شوفوا اللي ما خافش يغيب، قد اعذار من اعذاره. ناري ماما تقلق عليا. تسوقي ماما، شفتي الدري الجديد؟ فين هو؟ فين كاين؟ ها هو من هادشي. سلام، لاباس؟ لاباس، بارك الله فيك وتوفيك الخير. انت مزيان اخت؟ انت مزيان؟ لاباس الحمد لله. الله يدومها. شنو سميتك؟ سمحي لي راه هضرتك سمينا، بس لا سمحي لي كاع. ماشي مشكل. قلت لك واش جيتي جديد؟ انا سميت حسين، وانت لا؟ انا سكينة، متشرفين. شرف ليا، وان شاء الله نكون معاك في الخير ولا ما نفعتك ما نضرك ان شاء الله. مرحبا خويا. كيجاك برطال صافي، تقولي خارج من عيشه الدويبه كاع ما كيقرا في الباك. شنو قال لك العار؟ قال لي قطعت هضرتك باللبن والجبن ولا ما عرفت بحال هكا، ولا قولي صارت عدوزه. انا نطلع عليه. oui فين هاني؟ شفتي شنو طرا؟ عاق بيك باغا تطلعي لي. واي وا سميكة وا برطال، واش شريف راك غلط في القسم وقالك غتجيب ولادك دخلتي نتايا، وا العميم، وا الزبدة واللبن وداك الشيء. مزوق من برا، اش اخبارك من الداخل؟ ريحة العرق توصل حتى لعندي، حاجة اختي سكينة. عزك الله اخويا، تبعدي من الولد استاذ جا. Good afternoon. نسمع صوتكم كاملين. خليتوني، شنو هادشي دابا؟ اش درتو لي؟ شنو هادشي؟ ودابا نبقى عاوتاني، شنو هادشي دابا؟ بسالة كي دايرة؟ او جاي مع 8 او كان او صاحبي او شكون اللي هضرات؟ شكون اللي هضرات؟ بسالة ديال والو، ما سمعش حسكم. او take the page 57، خرجوا غنصحوا دابا. شوفي لك هاد المعايا صبرنا تبوم علينا، عرفت كيفاش قابله عليه مرته. والله الا عندك الحق، من نهار عقلت عليه هو لابس ديك القميجه وداك السروال هلا وداك الصباط، ديما قراف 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 قراف. شوف السطا فمو كي داير بحال مزيت، فاهم؟ ياك. تخيلي السطا كياكل كسكسو وكيلقم، كيبقى شوية ديال السميده مدردره عليه هنايا، فمو بيدم. تخيلي كيشرب اللبن، كيهبط ليه من حدا فمو، كيمسح بيدو وكيعاود يلقم من حدا. تخيل. كاينه سكتي ولا غنتقيه؟ مراتو غتكون كتسبنا نهار الحد. باش عرفتو هادشي كله لابس حوايج الدار، ما مكلخه. فهمت توزع. ياك هو ديما لابس نفس الحوايج، نهار الحد ما كيكونش خدام، ما كيكونش لابس قميجه والسروال، كيكون لابس حوايج الدار، donc مراتو كتصبن نهار الحد. دابا عاد فهمتك. هنا كنكون وصلنا لنهاية ديال الحلقة، نشوفكم الحلقة الجاية. نخليكم مع شوية ديال ما خلف الكواليس. ايمن مرة مرة كيغفلني، و bien sûr حتى انا غنغفلو. كواليس. استنى، قلت لها. وسربي. سير. واه. بلاتي بلاتي. سير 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 سير، انا سير بلاتي. انا كنقول لها بغيت زعما نديرها بطريقة في شكل، حيت قلنا فمو مزيت، عرفتي مكاتبه انايا اخرى قالت لي مية الدم. تقول لها خلاص، تقول لها تخيلي كيشرب اللبن وكيهبط ليه من حدا فمو و سميتو، نقول له كيمسح فمو وكيعاود يلكم من حداه. مزيان مزيان، يلا سير. OK. عاودي عاودي عاودي. دير لي كواليس ايمن. سربي. بلاتي. سعد خزي ولا سعاد الخزي؟ ما كاينش تقشر. بنيتي بقى ليا شوية باش نديرك في المختلف، وانت فين كنتي؟ 40 ساعة بنيتي، مالك هادشي؟ ما مات لك حد. سير بلاتي، اسمح لي شوية، وقف التليفون طلع غلط. مش عشان ندير لك ولا عافاك. الله يدومها. كيسحب لي انت غتقولي عاد انا غنهضر. عاود غدام. عرفت اش كنتسناك تكنسولي، غنديرو هكا وغنكملو. ايوا خلات تيباري. وكنا جايين من البرطال. لا. مزوق من برا، شخبالك شخبارك شخبالك. الامثلة ما عنديش معاهم. حاجة ناري الامثلة. المزوق من برا واش اخبارك من الداخل؟ كنضحكي ضحكتيني دابا. صافي نقولها مزوقه هي هادي. الامثلة واش شحال من مرة عاودت؟ خمس المرات دابا. المزوق من برا. مزوق من برا، مزوق من برا واش اخبارك من الداخل؟ طلع لك المزوق من برا واش اخبارك من الداخل. انت ضحكتيني والله، حسيتك كضحكي بيا. المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. دابا قولي لي، دابا قولي لي اش انا ما اصبر ما سربي سربي سربي. المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. والله جو مالك، والله حتى جو مالك، واحد جو مالي. ولا اخر 10 المرات ولا شحال. دار دار سربي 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 سربي. بغيت تدرك محلوش. المزوق من برا اش اخبارك من والله تقجرتي والله دابا بزاف وحق الله. وصلتي دابا والله. دابا شنو دابا شنو؟ المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. دابا غلط صافي صافي. والله الا دابا ما عرفتش علاش دابا توصل للمرحلة اما انت كضحكي انا صافي. المزوق من برا اش اخبارك؟ المزوق انا مزوق. والله هاد الامثلة ما بغيتش نحفظوا لي دابا شنو؟ المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. بلاتي بلاتي بلاتي. المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. رحت لعلى وصلت لعندي ياك حاشاك غتي تسوقيني. صافي صافي سيري سيري. المزوق من برا اش اخبارك؟ دابا قولي انا والله يتشاو مالك والله بزاف. المزوق من برا. ناري شحال تعصبت تعصبت معاك. وتشوف انا الضحك يسخون وتايك وتا. المزوق من برا اش اخبارك من الداخل. رحت على قواص. ما عرفت واش كنضحك والله ما عرفت.